السلام عليكم، كيف دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا كاملين بخير على خير. نتوما كتشوفوا الفيديو ديال اليوم. مرحبا بكم في الدرس الجديد من سلسله اجي نراجع الجهوي. ان شاء الله الدرس ديال اليوم غيكون ساهل وبسيط كيف ما العاده. الدرس ديال اليوم هو لي ريجستر ليتيرير او بيان لي طوناليتي. درس بسيط وسهل بزاف. كنتمنى الشرح ديالي يكون في المستوى وينال الاعجاب ديالكم. الا ما فهمتوش شي حاجه توجور في لي كومونتير خليو لي ان كومونتير وتساؤل ديالكم. ديروا لي لايك، تابوناو في لاشين الا كنتم مازال جداد، وبارطاجيو لاشين مع صحابكم اللي كيهمهم الامر. يلا نشوفوا دابا الشرح. Alors, شنو هما لي ريجستر ليتيرير او بيان لي طوناليتي؟ دابا غادي نشوفوا une petite définition عليهم ومن بعد نشوفوا les types ديالهم. Les registres littéraires, c'est l'ensemble des caractéristiques d'un texte qui provoque des effets particuliers sur le lecteur ou bien le spectateur. Ça veut dire انه واحد لي ريجستر او بيان لي طوناليتي هما واحد المجموعه ديال لي كاركتير ديال واحد لو تكست اللي كيكونوا في واحد لو تكست اللي كيخليو واحد التاثير على القارئ او لا على المتفرج. On peut trouver plusieurs registres dans un même texte. يعني نقدروا نلقاو بزاف ديال لي ريجستر في تكست واحد، ماشي ضروري يكون غير ريجستر واحد في تكست، يعني يقدر يكون غير تكست جمع لينا بزاف ديال لي ريجستر. دابا نشوفوا la définition. C'est l'ensemble des caractéristiques, bien des caractères, oui, des caractéristiques d'un texte qui provoque des effets particuliers sur le lecteur ou bien le spectateur. Là, on peut trouver plusieurs registres dans un même texte. كنتمنى تكون كتبان لكم كتبان مزيان. قلنا c'est l'ensemble des caractéristiques d'un texte qui provoque des effets particuliers sur le lecteur ou bien le spectateur. مجموعه ديال les effets يكونوا في واحد لو تكست اللي كيخليو واحد التاثير على القارئ ديالو. وكنقدروا on peut trouver plusieurs registres sur dans un même texte. alors نشوفوا دابا لي تيب. كاين عندنا اول ريجستر اللي هو لو ريجستر كوميك. هذه c'est une définition. دابا غادي نشوفوا لي تيب ديال لي ريجستر. لي تيب عندنا لو ريجستر الاولاني اللي هو لو ريجستر كوميك. شنو هو لو ريجستر كوميك؟ اصلا شرح راسو لراسو. le registre comique qui consiste à rire ou bien qui fait rire ou sourire les lecteurs ou bien les spectateurs. la comique فيه كتكون ديال بلي جيست او لا بلي كاركتير او لا بون سيتوياسيون ديفيني ولا بلي مو. يعني كيكون فيه الضحك. consiste ou bien c'est le rire ou bien le sourire. c'est le rire ou bien le sourire. ou le rire فيه تيكون كوميك تيكون كوميك دي جيست يعني بأفعال de caractère
de situation حالات ou bien des mots comiques ديال كلمات. دابا غادي نشوفو لو registre الثاني اللي هو لو registre ironique. de لو registre ironique حتى هو بحالو بحال لو registre comique، غير هو كاين واحد الفرق بسيط بيناتهم. حتى هو il consiste à faire rire les gens ou bien le lecteur tout en se moquant de quelqu'un ou bien de quelque chose. ça veut dire هو فيه الضحك ولكن بواحد الطريقة ساخرة، طريقة السخرية من واحد الشخص أو لا من واحد الحاجة. هو consiste à faire rire le lecteur tout en se moquant de quelqu'un. C'est une abréviation de quelqu'un ou de quelque chose. هاد les abréviations مازال غادي تعلموهم اللي طلعوا لافاك الا درتو ديبارتمون فرونسيز بيان سور. هي باش نربحوا الوقت وباش نربحوا حتى الاسباس. المهم قلنا هذا كوميك وهذا ايرونيك، هذا ضحك وهذا سخرية. لو registre الثالث نتمنى تكونوا تتبان لكم الكتابة نتوما باش ديروا كابتور. Le troisième registre, c'est le registre satirique. Le registre satirique, c'est quoi le registre satirique? Il consiste à critiquer les défauts d'un individu en se moquant. هو كيجي باش ينقد لينا، باش يدير واحد النقد ديال لي ديفو، بيان كينقد واحد الشخص بلي ديفو ديالو باش بهدف السخريه. هو فيه سخريه ولكن فيه نقد اكثر من السخريه. consiste à critiquer les défauts d'un individu en se moquant. critiquer هي نقد bien انتقاد، moquant هي السخرية. le registre رقم 4 هو le registre pathétique. le registre pathétique جايه من بيتي، ديما تفكروا بيتي pathétique الشفقة. كيجي هو il consiste à toucher les sentiments du lecteur par le raconte de ses souffrances des souffrances d'un personnage pour susciter sa pitié. يعني انه كيتوشي لي سنتيمون ديال القارئ باش ان على تجاه واحد الشخصيه في القصه، باش يخلي القارئ يشعر بلا بيتي وبيان بالشفقه تجاه هذاك لو بيرسوناج. consiste à toucher les sentiments du lecteur
parle, raconte des souffrances d'un personnage pour susciter sa pitié. Pitié هي الشفقة. Alors, le registre الخامس هو le registre merveilleux. Le registre merveilleux se caractérise par le mélange entre la réalité et l'imagination. Le registre merveilleux كتكون فيه نص réalité نص حقيقة ونص خيال. فيما تشوفوا شي تكست فيه خيال وفيه حقيقة عرفوه c'est le registre merveilleux. Se caractérise par le mélange entre la réalité et l'imagination. يعني المزج بين الواقع والخيال. دابا غادي نشوفو le registre fantastique. fantastique كله خيال ما فيه حتى شي حاجه واقعيه. raconte des effets imaginaires. raconte أحداث خيالية que d'imagination ما فيه حتى شي حاجة واقعية ولا زعما حقيقية. لو registre السابع هو لو registre lyrique. Alors, le registre lyrique, l'auteur exprime des états d'âme envers une femme. يعني أن l'auteur كيكون فيه كيعرض الأحاسيس ديالو سواء regret يعني ندم أو لا joie حب أو لا مدح أو لا دم. المهم لي سنتيمون كيكونوا في هذا لو registre lyrique. كيما تلقاو لي سنتيمون ديال l'auteur تجاه واحد المرأة عرفوا أنه registre lyrique. L'auteur exprime des états d'âme soit regret soit joie إلى غير ذلك envers la femme. le registre الأخير هانتوما باش يبان لكم le registre الأخير هو le registre tragique. Le registre tragique consiste à montrer des personnages qui sont voués au malheur, ou bien, oui, au malheur par le destin, la fatalité, et qui se termine
par une tragédie. هاد لو ريجستر كيكون بدايه ديالو حزن والاخير ديالو حزن. هو كتكون فيه واحد البيرسوناج برينسيبال ولا البطل في القصه تيكون تيبدا بالحزن، ليستوار ديالو كتبدا بالحزن والفاتاليتي والقدر كيحكم عليه ان الحياه ديالو كامله كتمشي بالبؤس والحزن، ما كتكون نهايه حزينه، وغالبا ما كتنتهي القصه بالموت ديال هذاك لو بيرسوناج برينسيبال. consiste à montrer des personnages qui sont voués au malheur par le destin, la fatalité, et qui se termine par une tragédie. La tragédie tragédia دائما النهاية كتكون حزينة، تكون فيه التراجيدي والدراما بزاف. الوغ اصدقائي هادو هما لي تيب ديال لي روجيستر. عندنا 8 ديال لي روجيستر اللي هما لو روجيستر كوميك راه هو ديال الضحك، لو روجيستر ايرونيك تيكون فيه الضحك بالسخريه، لو روجيستر ساتيريك كيكون فيه النقد، كتنقد واحد الشخص او لا واحد الشخص انديفيدو بالسخريه حتى هو، لو روجيستر باتيتيك كتكون فيه الشفقه اتجاه واحد الشخص، لو روجيستر ميرفيو كيكون فيه الخلط بين لا رياليتي و ليماجيناسيون، لو روجيستر فانتاستيك كيكونوا فيه كلشي ايماجينير، حتى حاجه ما صحيحه حتى حاجه ما ريال، لو روجيستر ليريك كيكون لوتور كي اكسبريمي ليطا دام ديالو انفير لا فام بار لا جوا ولا لو روغري ولا لامور ولا مهم لي سنتيمون ديالو. et le dernier registre اللي هو le registre tragique qui consiste à montrer des personnages qui sont voués qui قلت لكم la fatalité, le malheur par le destin ou la fatalité, et que se termine toujours par une tragédie. كنتمنى الشرح يكون واضح، يكون الدرس مفهوم. الدرس راه سهل بزاف، المهم ديروا بالكم ان لو تكست يقدر يكونوا فيه بليزيور ريجستر ماشي غير واحد. وهذا مكان المهم راه الدرس كيف قلت لكم راه ساهل بزاف. الا بغيتو ديروا كابتور ديكران لهذا الدفتر، المهم ها هو، وقفوا لا فيديو وديروا كابتور لكل حاجه بوحديتها. هذا مكان. كنتمنى الدرس ينال الاعجاب ديالكم، كنتمنى سورتو انكم تكونوا فهمتوه. الا عندكم شي تساؤل ولا شي حاجه ما فهمتوهاش خليوها لي توجور في لي كومونتير، وبارطاجيو لا فيديو مع الاصدقاء ديالكم، ديروا لايك وتابوناو الا كنتو مازالين جداد. تهلاو فراسكم حتى الكور الجاي ان شاء الله. السلام عليكم.